صباحو، good morning يا حلو، good morning يا حلو، good morning يا حلو، good morning، good morning. وينها صديقتك؟ نايمة؟ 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 انت ليش ما نايمة؟ انت ليش ما نايمة؟ هم؟ هم؟ تعرفون اي product احكي عنه وتقولوا لي من وين البيجامه. شوفوا يا كيك، هذه بنوتة عراقية، اغلب طبعا لبسات البيت من عندها، قطعها حلوة وال material كلش عالي. شوفوا ايش قد جميلة. عندكم هذه مثلا، عندكم هذه ايش قد حلوة وراقية ومحتشمة، يجيكم خطار، يجيكم احد للبيت. عندكم شوفوا هاي البيجامة خفيفة وباردة، باردة كلش. وعندكم ايضا هذه، شوفوا لي الجمال، باع اللون ايش قد راقي ويجنن وصيفي. هذه ايضا شوفوا بيجامة تجنن كلش حلوة. عندكم هذه القلبية، شوفوا الجمال ايش قد راقية ومحتشمة، يجيكم احد، يجيكم ضيوف. باعوا لي الجمال، باعوا الالوان الصيفية الرائعة. واخيرا هذه، باعوا هذه ال tiger اللي كلكم حبيتوها، كنت لابستها قبل قليل. شوفوها ايش قد حلوة ومريحة. رغم اني جايبت لكم stand مال ملابس للتصوير، لكن احس القطعة باللبس يلا تبين. باعوا ايش قد حلوة، ايش قد cute وراقية، واللون ياخذ العقل، صيفي كلش حلو. هنا انتم من جمال القطعة واللون اللي ياخذ العقل. احكوا لي على ال material جودة القماش مالتهم ايش قد بارد ويجنن، عبالك مو صيف، عرفتوا؟ يعني اني اتقيد بصراحة بالصيف البس هيك قطع، بس هاي البنوتة بالذات القطع مالتها باردة، يعني باردة باردة ثلج. شوفوا ناهيكم عن جمال القطعة واللون، بس كلش باردة. على بعد ما تسألوني شهد من وين تلبسين بالبيت، شهد من وين، هذه كلش تستاهل الدعم. هذه اذا تلبسون من عندها راح تكررون ال order على جمالية القطع.